ستقتنع بما نريد لا محالة. تلك الحرب هي حربك، ومن يقتل اليوم هم إخوتك، وعليك أن تحمل السلاح وتدافع عن وطنك. يجب أن تموت من أجل الخطاب الذي سمعته، ويجب أن تعيش حياتك بانتظار كلمة القائد الأعلى لتسير معه. حروب طاحنة، صراعات سياسية وسباق محتدم على النفوذ. العالم يسير بين روايتين، وأنت كواحد من هذا الكوكب عليك أن تقتنع بإحدى الروايتين، لأن ذلك سيكون أفضل للمتناحرين. عقلنة الصراع بين الواقع والخيال، بين الحقيقة والكذب، وبين الطموح والغرور. لا تطلق حرب في الكوكب دون حجة لها، ولا يحدث صراع دون خطاب يوجهه. فكيف يسير الأمر بتلك البساطة؟ وكيف لدولة تغزو دولة أخرى أن تسوق لدعاية تقول أنها أتت لتحميها؟ وكيف لحاكم ظالم أن يقول أنه يحارب الفساد؟ وكيف لأحزاب متناحرة أن تقنع الشعب بانتخابها؟ جولة داخل عقل السياسيين والقادة وفي قلب الحديث عن مبررات الحروب. فبعدما ينطلق صوت المدافع، يأتي دور إطلاق التصريحات والدعايات، ليبقى الشعب يخوض الحرب المطلوبة أو حتى الحرب التي يريد القائد أن تستمر. ففي عالم تحكمه البروباغندا والروايات، يكون المجال مناسبا لعقلنة أي صراع في الكوكب. هنا الأرض، وعليك أن تعرف تلك الحقائق بالتفصيل. فتعال لنروي لك حكاية عقلنة الصراعات العالمية، وكيف يمكن لخطاب واحد أن يغير حياتك. وقبل ذلك لا تنسى الاشتراك بالقناة لتبقى معنا في قصص جديدة. بعض الحروب تسمي نفسها هذه هي الحرب العظمى. أكتوبر من العام 1914. القائل مجلة ماكلين الكندية: أوروبا في هذا العام كانت تعيش على صفيح ساخن، وخصوصا في منطقة البلقان التي سميت في ذاك الزمان بنقطة التوتر المرعبة. لم يكن الأوروبيون بحاجة الكثير ليقيموا حربا عالمية، فأي حادثة وخصوصا بين الشعوب السلافية قادرة على أن تطلق تلك الحرب. ففي 28 من يونيو من ذات العام، كان الطالب الصربي غافريلو برانسيب يشاهد موكب ولي عهد النمسا فرانس فرديناند وهو يتجول في شوارع مدينة سراييفو البوسنية، ليسرع بإخراج مسدسه ويطلق النار على عربة الأمير. أولى الرصاصات اصطدمت بالعربة، فخرج الأمير ليصرخ: هل تستقبلون ضيوفكم بالقذائف؟ في الواقع وصل الرد للأمير برصاصات استقرت في جسده وجسد زوجته من الطالب الذي يتبع لمنظمة اليد السوداء التي تسعى لانفصال صربيا، وفي ذات الوقت إيقاف مشروع الولايات المتحدة النمساوية. اغتيال من طالب صغير أشعل حربا عالمية. هذا حقا ما حدث. فبعد شهر من الحداد أعلنت النمسا الحرب على صربيا لتبدأ أوروبا بالانقسام. روسيا وقفت بجانب صربيا، أما ألمانيا فتحالفت مع النمسا، ثم انقسمت القارة لقسمين: الأول قوات الحلفاء بقيادة بريطانيا، والثاني دول المركز بقيادة ألمانيا. أكثر من 4 سنوات من الحرب التي بدأت بأوروبا واجتاحت كل العالم، ملايين القتلى والمشردين، وخسائر بالمليارات. انهارت إمبراطوريات وقامت دول جديدة، وظهر نظام عالمي جديد. ولكن كيف اقتنع الكوكب كله بأن الحرب هي الحل حقا؟ في الواقع كانت المهمة صعبة في البداية، لكنها جرت تدريجيا. النمسا كانت ترى نفسها القوة الكبرى في القارة، وأن صربيا ابنة عاقة للإمبراطورية، وبعد الحادثة أرسلت 10 مطالب إليها. صربيا وافقت على 8 منها، لكن النمسا وجدت أن عدم الموافقة على كل المطالب سبب منطقي لإعلان الحرب.
لتصدر للشعب رواية بأن ولي عهدهم قد قتل بدافع إهانة الإمبراطورية. القضية سهلة وسريعة. روسيا من جانبها أصدرت رواية تقول أن النمسا إذا انتصرت على صربيا فحتما ستتقدم نحو روسيا، فكان خيار الحرب هو الأول. ألمانيا من جهتها كانت تطمح منذ مدة للسيطرة على أوروبا سياسيا واقتصاديا، ووجدت في الحرب فرصة مناسبة لضرب القارة بالكامل. فعلى الرغم من إعلانها الحرب على روسيا، لكنها هاجمت فرنسا أولا، وكان الشعب الألماني حينها على قناعة تامة بأن النصر سيكون لهم، والسبب الدعاية القوية من القادة العسكريين والسياسيين فيها. بريطانيا من جهتها وجدت حلفائها الأهم مثل فرنسا يخسرون سريعا، وفي ذات الوقت كانت ترى ألمانيا تتقدم أكثر وأكثر نحوها، فكان الخطاب يقول أن على المملكة التصدي لتلك الحرب. فعليا وفي خضم كل هذا الصراع، نجحت الدول بإقناع العالم كله بأن تلك الحرب هي مسألة حياة أو موت، وإما أن نكون وإما أن لا نكون، وكان لها ما أرادت. فبحسب كتب التاريخ فإن تلك الحرب بالتحديد كانت الإمبراطورية والدول الأوروبية تجهز لها منذ أواسط القرن ال19، ولم تكن أبدا في محض الصدفة. لكن كيف برر ذلك بعد الموت والدمار؟ بعد سنوات من الحرب، خرج المؤرخون الأوروبيون ليقولوا أن الحرب نشبت عن غير قصد، وإن حوادث معقدة كانت هي السبب باندلاعها، ومع ذلك بقيت تسمى بالحرب العظمى، ولا تزال بعض الدول الأوروبية تحيي ذكرى انتصارها فيها. اقتنع بها العالم، لكن التاريخ سجل أنها اندلعت عن غير قصد. بتلك البساطة برر القادة واحدة من أشد الحروب دموية ودمارا. فكيف صار الأمر في بقية الحروب؟ في الحرب العالمية الثانية كانت وسيلة الإقناع أسهل، راديو وتلفاز يتوجه للشعب، وحديث مستمر عن الوطن والانتصار للعرق. هتلر الطامح كان يرى أن ألمانيا قد خذلت، وروسيا كانت تجد فيه الحليف المناسب، لكنها انقلبت عليه. فلك أن تعلم أن هتلر نجح بإقناع شعب كان فقيرا بالكامل بالدخول بحرب ضد أوروبا كلها. استمرت الحرب التي انطلقت مطلع سبتمبر 1939 نحو 6 سنوات، حصدت خلالها حياة أكثر من 60 مليون إنسان بين جندي ومدني، أي 3% من تعداد سكان العالم بأربعينيات القرن الماضي. بلغ عدد الجنود المشاركين في الحرب العالمية الثانية سواء من دول المحور أو الحلفاء أكثر من 70 مليون جندي، لتكون الحرب الأكثر حصداً للأرواح في تاريخ الإنسانية. وفق ما يذكر المؤرخون، فإن من بين الأسباب التي أدت لاندلاع الحرب العالمية الثانية كانت الفاشية الإيطالية في عشرينيات القرن الماضي، والعسكرة اليابانية وغزو الصين في ثلاثينيات القرن العشرين، وخاصة الاستيلاء السياسي في عام 1933 على ألمانيا من قبل أدولف هتلر والحزب النازي وسياسته الخارجية العدوانية. أما السبب المباشر فهو قيام ألمانيا بغزو بولندا في سبتمبر من العام 1939، إضافة إلى إعلان بريطانيا وفرنسا الحرب على ألمانيا في ذات الشهر. الحرب التي قتلت الملايين كان لها تبريرها أيضا، ففي مقال للرئيس الروسي فلاديمير بوتين بذكرى الحرب العالمية الثانية يقول: أود أن أتذكر مرة أخرى الحقيقة الواضحة. تنبع الأسباب الجذرية للحرب العالمية الثانية بشكل أساسي من القرارات التي اتخذت بعد الحرب العالمية الأولى. تحولت معاهدة فرساي رمزاً للظلم الشديد لألمانيا، وهذا يعني ضمناً أن البلاد سيتم سلبها وتجبر على دفع تعويضات هائلة للحلفاء الغربيين الذين استنزفوا اقتصادها. وقدم المارشال الفرنسي فرديناند فوش الذي شغل منصب القائد الأعلى للحلفاء وصفاً مقدساً لتلك المعاهدة بقوله:
هذا ليس سلاما، إنها هدنة لمدة 20 عاما. نعم، كانت الدول الأوروبية ومعها روسيا على قناعة تامة بأن ألمانيا ظلمت بعد الحرب العالمية الأولى، ومع ذلك لم يكونوا على استعداد لتخفيف ذلك الظلم، بل استعدوا للحرب الجديدة سريعا، وحولوا الحرب الأعنف في القرن العشرين إلى صراع عقلاني بين الخير والشر، وأنهم كانوا على حق بقتال هتلر وموسوليني. فتخيل ذلك فقط، اعترفوا وكانوا يعرفون، ومع ذلك قاتلوا للنهاية. ليست الغاية الملائمة لممارسة التدريب العسكري أن يستعبد رجال رجالا لا يستحقون الاستعباد، بل أن يتجنبوا أنفسهم استعباد الآخرين لهم. بهذه الكلمات عبر الفيلسوف أرسطو عما سمي لاحقا بنظرية الحرب العادلة. فمنذ الأزل اعتبر البشر الحرب شرا لا بد منه، فكل دولة أو كيان قد تتعرض للغزو أو تنشب فيها حرب ما، لكنها أيضا قد تشن حربا هي الأخرى، وحينها يجب أن يكون لديك المبررات اللازمة لتلك الحرب، أولا لتقنع شعبها بها، وثانيا لتكون حربا شرعية. باختصار، لتكون تلك الحرب صراعا يمكن أن يتفهمه العقل البشري، والعالم العربي كان شاهدا على الكثير منها في الواقع. ففي العام 1991 دفع صدام حسين بالجيش العراقي نحو الكويت ليحتلها خلال أيام قليلة، ومن ثم يعلن ضمها للعراق رسميا. الحادثة كانت الأولى في التاريخ أن تقوم دولة عربية باحتلال دولة عربية أخرى، وذلك من خلال الحرب والدمار والموت. فلطالما اعتبر العرب تلك الفكرة صعبة التنفيذ خوفا من الغضب الشعبي، لكن صدام أقنع الشعب العراقي، وحتى يمكن القول العربي بأنه محق. ففي البداية قال أن الكويت تعدت على الحقوق النفطية للعراق، ثم قال أنها تتبع تاريخيا للأراضي العراقية، وأن بغداد من حقها استعادة أرضها بعد سنوات طويلة. كسر جيش صدام حسين في حرب الكويت، وخرج مهزوما منها أمام تحالف دولي حشد مئات الآلاف من الجنود، ومع ذلك بقي على أقواله بأنه محق في تلك الحرب. مرت السنوات، وشهد القرن 21 واحدة من أشهر الحروب، والتي حملت نهاية صدام حسين ونظامه في العراق للأبد، وذلك عندما غزت واشنطن مع حلفائها العراق عام 2003، الغزو الذي قالت أمريكا أنه بهدف نزع سلاح الدمار الشامل من العراق. لكنها بعد الغزو اتضح لها أن بغداد لا تملك ذلك السلاح، وأن كل توقعاتها كانت خاطئة على الرغم من كونها دمرت بلدا بالكامل، وتركت خلفها حالة من الانقسام الطائفي والنزاع العرقي، بالإضافة للتدخل الإيراني الكبير الذي حدث مع سقوط نظام صدام حسين. ويمكن القول أن حرب العراق واحدة من أكبر الأمثلة على عقلنة الصراعات في العصر الحديث، فالحجة التي دخلت بها أمريكا للعراق كانت واهية، وفي الواقع كان بالداخل الأمريكي رفض كبير لتلك الحرب، وشعارات حملت عبارات لماذا نرسل أبناءنا للقتال في حرب عبثية. في العام 2021 أصدرت صحيفة بابليكو الإسبانية تقريرا مفصلا يفضح الكذبة الأمريكية بوجود أسلحة دمار شامل في العراق. الصحيفة أوضحت أن التقارير الاستخباراتية الأمريكية حذرت الرئيس الأمريكي آنذاك جورج بوش الابن من خطورة خوض حرب العراق، خصوصا أن رواية امتلاك صدام حسين لتلك الأسلحة هي حجة واهية، ومع ذلك دخل بوش الحرب دون تردد. وسريعا اتضح أن تلك الرواية ليست صحيحة أبدا. فبعد سقوط بغداد بأيام قام مكتب الاستخبارات والتحقيق في وزارة الخارجية الأمريكية بعملية رصد موسعة ل132 افتتاحية ومقال رأي في 45 دولة، وثق فيها استخدام عبارة كذب 41 مرة.
واستخدام عبارات مثل تزييف وتلفيق 20 مرة، وكلها كانت تشير لرواية وجود أسلحة دمار شامل. مع ذلك لم تعترف الولايات المتحدة بتلك الرواية رسميا إلا بعد سنوات، وحتى أنها لم تقل ذلك بشكل رسمي، بل على لسان مسؤولين سابقين فقط. وأخيرا جاءت ما سميت زلة اللسان من جورج بوش، الذي قال أن غزو العراق عملية وحشية وهمجية جاءت بقرار رجل واحد، مع العلم أنه هو نفسه من أطلق تلك الحرب عام 2003، وكأنه يناقض قرار حرب غير وجه بلد للأبد. مع ذلك مرت حرب العراق، واقتنع العالم كله في البداية على فكرة سلاح الدمار الشامل، ثم عاد ليقول أن تلك الحرب ليست محقة أبدا، على الرغم من الاعتراف بأن صدام حسين كان ديكتاتورا لا يقاوم في البلد، ما حول حرب العراق إلى صراع عقلاني بالكامل بين فئة تقول أن صدام حسين رجل مقاوم، وفئة تقول أنه رجل ديكتاتور ويملك سلاحا فتاكا، وعلى العالم أن يتصدى له بأي طريقة. وفي أحدث الحروب والصراعات العالمية تأتي الحرب الروسية الأوكرانية، والتي منذ انطلاقها حملت معها الحديث عن كل الحروب والنزاعات السابقة. بدأت الحرب الأوكرانية في مشهد مشابه لحرب العراق، وذلك عندما أطلقها الرئيس الروسي بقرار مباشر منه، وذلك للحفاظ على الأمن القومي لروسيا كما قال. وسريعا قرر حلف شمال الأطلسي الوقوف مع أوكرانيا ضد روسيا، وذلك في مشهد يمكن أن يوصف بالحرب بالوكالة مع الأخيرة، إذ وجد الحلف في تلك الحرب فرصة لإضعاف روسيا بأكبر قدر ممكن، وفي ذات الوقت خلق نقطة توتر جديدة معها. الحرب الروسية الأوكرانية هي الأخرى تدور في فلك روايتين. الأولى روسيا تقول بأن الناتو يحاول يوما بعد يوم الاقتراب من الأراضي الروسية، وأنه يسعى لإرضاخ موسكو بأي طريقة ممكنة. والثانية أوكرانيا تقول أن من حق أوكرانيا الانضمام لحلف الناتو أو الاتحاد الأوروبي، وأن روسيا لا تملك أي رأي أو قرار في هذا الخصوص بأي شكل كان، فيما يروج الغرب لرواية أكبر بكثير تقول أن بوتين هو هتلر الجديد في القارة الأوروبية، وأن أوكرانيا تمثل المقاومة العالمية في وجه روسيا التي تحاول التمدد في كل العالم. هو صراع عالمي أكثر من كونه صراع بين دولتين تمتلك حدودا مشتركة، أو حتى خلافا على قرار اتخذته إحدى الدولتين. فمع تعدد الروايات يبني كل شخص في هذا الكوكب الرواية التي تناسبه ليصطف مع أحد الطرفين ويهاجم الطرف الآخر. واليوم يختلف الاصطفاف عن أي وقت آخر، فاليوم نملك فيسبوك وتويتر وغيرها الكثير من مواقع التواصل الاجتماعي، وهي المواقع القادرة ببساطة على توجيه الرأي العام وتحويل أي صراع عسكري إلى صراع سياسي واجتماعي بصورة أخرى، أو بين قوسين عقلاني بين من يؤيد تلك الرواية ومن يخالفها. باختصار، الحروب والصراعات ليست بالضرورة أن تكون دائما بين الخير والشر أو بين الظالم والمظلوم، بل يمكن أن تكون عبثية أو بالصدفة كما وصف المؤرخون الحرب العالمية الأولى، لكنها دائما ما تدفع بخطاب سياسي رصين يوجه الرأي العام ويحول أي حرب إلى صراع عقلاني بوجود الحجج والبراهين أو حتى بنسج بعض من الأكاذيب. فإذا بحثت اليوم بجملة واضحة تسأل فيها عن أسباب الحرب الروسية الأوكرانية، ستظهر لك آلاف النتائج التي تتبنى كل واحدة منها رواية مختلفة وأسبابا مختلفة، لكن حتما واحدة منها ستكون مقنعة بالنسبة لك وللآلاف غيرك، لأن ذلك ما كنت تبحث عنه أو ذلك ما استنتجته في النهاية، فإما مع أو ضد، أو ستبقى في مكانة المتفرجين والذين عادة ما يدفعون الثمن الأكبر في أي صراع.
وبعد كل تلك الأمثلة والأحاديث والحروب، نترك لك التعليق. صف لنا عقلنة الصراعات والحروب في الزمن الحالي، وهل حقا يمكن للخطابات السياسية والشعبوية أن تغير الرأي العام برأيك؟